مثقفين من زمان. حبي ترى رومنا مو الاولي، احنا تغيرنا. وهاي اذا اهلك ما مطينك تربية، احنا هنا نربيك واحد واحد، اصغر واحد بال room يربيك. يعني قصدك اصغر واحد هنا يهيني؟ يهينك يربيك. ويرزلك ويطيح حظك هم. اتقى الفاظك، احنا شعب متحفظ، room متحفظ، سمعت لو لا؟ بس ما تقول متحرر. لا، متحفظ. الفاظك ناس محترمة مو مثلك. شوف شوف شوف، اقول لك شيء. اي والله، قل لي. اوقف شوية، لا، غلط غلط عبد تراب. اي شوف، ما عندك شيء، انت اخلاقك اخلاق شوارع، كلامك كلام شوارع. ادقك ادقك بال شوف، ادقك. خب شنو هاي؟ شو الالفاظ هاي؟ ايش بيك انت زعطوط؟ انت متزوج، يعني المفروض ادقك بالواحد. حبي، انت متزوج، يعني المفروض الفاظك وكلامك مال واحد كبير شوي. وهاي زين، انت بنتك شو تعلمها؟ تعلمها على الفشار لو على العرق؟ لك صارت بطولك. اي شوف، وشربت لو بعدها. تخسي. اي، دير بالك على بنتك، دير بالك على مرتك. شوف ابن الكلاب هاي. يعني بمكان هاي ما رجال انت هسه بلدك. جاي هنا لل room، روح شوف بنتك تخابر منو هسه. خل اعطيها رقمك ولو انا حضرتك من كلها. والله انت زبالة ومو صاحب، سمعت لو لا؟ انتم البصرة ما عندكم صاحب، مصلحتيه. هذا ابوك يا ابو حتى. ايه يعني ابوك خد قبر، حتى قبر شاب شي سحاب. زربة. بالضبط. قبل لو هسه. حشيش الله. والله هو على قولة ابو المثل، ذيل الكلب ما ينعدل. والله فلا تنعدل. والله العظيم باع الله خلق الناس من طين، الا انت خلقك من خرايين. لا، من حجر. إيه، من حجر. أقول لك فرقد. فرزني رجال بنزاكة، ايش تردين؟ يلا. أنا ردي، يلا. أنزلك علي. رزالة بس عنيفة، مو بنزاكة. اي بالعام بالعام، اي. أنت شو وقت تكبر؟ شو وقت تصير رجال؟ شو وقت تبطل هاي السوالف المسربتة؟ إيش وقت تصير براسك حظ؟ ناس تعتمد عليك، تبطل هاي المزعة طردت بيها. ها؟